هذا هو الجزء الثالث من نموذج الحركة الجزيئية البسيطة للمادة. لازم تعرف أن المادة تتكون أما من ذرات أو جزيئات أو أيونات. كل هذيلي راح نطلق عليهم مصطلح الجسيمات. فإذا مصطلح الجسيم يشمل الذرات والجزيئات والأيونات. فإذا تبي مثال على الأيونات مثل أيون الصوديوم أو أيون الكلوريد، هذيل كلهم أيونات راح نطلق عليهم جسيمات. فالأشياء اللي راح تتحرك في هذا النموذج هي الجسيمات. فممكن نطلق عليه اسم بديل راح نسميه النموذج الجسيمي للمادة، وهو نفسه نموذج الحركة الجزيئية البسيطة للمادة. شو يقول نموذج الحركة الجزيئية البسيطة للمادة؟ هذا النموذج يقول أن المادة عبارة عن عدد كبير من الجسيمات كلها تتحرك في حركة عشوائية. لازم تركز على هالشيء هذا. وشغلة ثانية يقولها هذا النموذج هو أن هذه الجسيمات راح تكون في شكل كرات. فإذا نبي نمثل هذه الجسيمات راح نمثلها في هيئة كرات. هذه الصورة اللي بعرضها بين حالات المادة ثلاث: الحالة الصلبة والحالة السائلة والحالة الغازية. نركز أول شيء على الحالة الصلبة. مثل ما قلنا أن هذا النموذج يمثل الجسيمات في هيئة كرات. فمثل ما أنت شايف الجسيمات كلها في هيئة كرات. نروح أول شيء على جسيمات المادة الصلبة. جسيمات المادة الصلبة لاحظ أن هي متراصة، فكل جسيم في حالة تراص مع الجسيم الآخر. هذا يعني أن الروابط اللي بينهم روابط قوية. فخذها قاعدة عندك: إذا كانت الجسيمات هذه متراصة مثل الحالة الصلبة فروابط التجاذب اللي بينهم راح تكون قوية. وهذا هو اللي يخلي المادة ملمومة في مكان واحد مثل المادة الصلبة أو مكعب الثلج. لكن لاحظ جسيمات الحالة السائلة راح تلاحظ أن هي أقل تراصا. هذا يعني أن روابط التجاذب بينهم ضعيفة. ففي هذه الحالة أن الجسيم الواحد في حالة تماس مع معظم الجسيمات المجاورة، لكن مو كل الجسيمات. الجسيمات في هذه الحالة هي أبعد من جسيمات الحالة الصلبة. نروح الحين على الحالة الغازية. لاحظ أن جسيمات الحالة الغازية متباعدة جدا، وهذا يخلي أن قوة التجاذب بين هذه الجسيمات ضعيفة جدا، وبالتالي لها حرية الحركة. فهي تتحرك في حركة عشوائية لكن في حركة خطية. حركة عشوائية يعني ما لها مسار معين، لكن خطية لأن هي تتحرك في خط مستقيم. فعلى سبيل المثال هذه تتحرك في هذا الاتجاه، أما هذه تتحرك في هذا الاتجاه، وهذه تتحرك في هذا الاتجاه، وهكذا. وهذه الجزيئات ما راح يكون بينها تماس إلا إذا تصادمت مع بعضها البعض. فإذا تصادمت مثلا هذه جات قريبة من هذه، في هذه الحالة راح يكون في تماس. فإذا شو اللي يخلي جسيمات المادة الصلبة متراصة؟ هي قوة التجاذب. واللي يخليها أقل تراصا في الحالة السائلة هي أيضا قوة التجاذب اللي راح تكون أضعف من المادة الصلبة. وأما هني قوة التجاذب راح تكون ضعيفة جدا، عشان كذي الجسيمات تتحرك بحرية عالية. لاحظ جسيمات الحالة الصلبة هي ثابتة وما تتحرك، وقلنا هذا بسبة قوة التجاذب. هذا اللي يخلي المادة الصلبة لها حجم ثابت وشكل ثابت. مثل ما أنت تعرف المادة الصلبة ما تقدر تتدفق مثل الحالة السائلة، لكن في الحالة السائلة الجسيمات ابتعدت عن بعضها البعض. لأنها ابتعدت عن بعضها البعض الشكل ما راح يكون ثابت، راح يكون متغير، أما الحجم راح يكون ثابت. احنا نعرف أن الحالة السائلة تتخذ شكل الوعاء الموضوع فيه، أما الحجم إذا نقلته من وعاء إلى آخر فهو ثابت. إذا 50 مليلتر راح يظل 50 مليلتر حتى لو نقلته من وعاء إلى آخر. أما الحالة الغازية لأن الجسيمات متباعدة جدا فلا الشكل ثابت ولا الحجم ثابت. الحين خلينا نشوف الصورة هذه مع بعض. احنا إذا تحركنا في هذا الاتجاه، هذا يعني ان احنا قاعد نسخن، قاعد نرفع درجة حرارة المادة. أما إذا تحركنا في هذا الاتجاه هذا يعني ان احنا قاعد نبرد، فقاعد نخفض من درجة حرارة المادة. أول شيء راح نتناول الحالة الصلبة. فلنفرض أن هذه هي مكعبات الثلج. لما أزيد من درجة حرارتها وأسخنها
هذه الجسيمات راح تهتز، فلأن الجسيمات هذه تهتز فهي تبتعد عن بعضها البعض، ولما تبتعد يعني قوة التجاذب بينها راح تضعف، تتحول إلى مادة سائلة، فهي تبتعد عن بعضها البعض، عشان كذي تحولت إلى مادة سائلة. ونفس الطريقة لما سخن المادة السائلة هذه الجسيمات راح تهتز، فلنأخذ على سبيل المثال هذا الجسيم فراح يهتز، ولما يهتز يبتعد عن الجسيمات المجاورة، وبالتالي قوة التجاذب راح تضعف وتتحول المادة السائلة إلى مادة غازية. درجة الحرارة اللي حولت المادة الصلبة إلى سائلة نسميها درجة الانصهار، أو تقدر تسميها نقطة الانصهار. أما الدرجة اللي تحولت فيها المادة السائلة إلى مادة غازية نسميها نقطة الغليان أو درجة الغليان. فإذن في هذا الاتجاه تبريد، أما في هذا الاتجاه تسخين. فإذن أكبر قوة تجاذب عند المادة الصلبة، أما أضعف قوة تجاذب عند المادة الغازية. فإذن خذها قاعدة عندك، لما تسخن تزيد الحركة الاهتزازية، لما تزيد الحركة الاهتزازية يعني راح يكون عند الجسيمات هذه طاقة كافية عشان تكسر الرابطة بينها وبين الجسيمات الثانية، فيصير عندك تحول الحالة. الحين لما أبرد الحالة الغازية على سبيل المثال، هذا يعني أن الحركة الاهتزازية راح تقل. لما الحركة الاهتزازية تقل فرصة أن هي تتصادم مع الجسيمات الأخرى وتتلاصق وياها أكبر، فلما تتلاصق مع الجسيمات الثانية راح تتحول الحالة الغازية إلى حالة سائلة، لأن كل ما قربت الجسيمات من بعضها البعض هذا معناته أن قاعد تتكون بينها قوة تجاذب، فلما تتكون قوة تجاذب بين كل هالجسيمات وتقرب من بعضها البعض راح تتحول إلى حالة سائلة. ونفس الطريقة الحالة السائلة لما نخفض درجة حرارتها يعني لما نبردها راح تقل الحركة الاهتزازية، فالجسيمات كلها راح تقرب من بعضها البعض تتلاصق فيما بينها فتتحول إلى حالة صلبة، أو تزيد قوة تجاذب فيما بينها. أكيد في مرة سألت نفسك شنو هو الفرق بين التبخر والغليان؟ هذه الصورة تمثل المادة في حالة غليان، أما هذه الصورة تمثل المادة وهي في حالة تبخر. غالبا الغليان يتم بصورة متعمدة، فأنت تحط هذا الوعاء على سبيل المثال على الموقد، فلما تحطه على الموقد راح ترتفع درجة حرارة السائل ويغلي في جميع أنحائه. الهيجان راح يكون مثل ما أنت شايف في جميع أنحاء السائل، تتكون فقاعات مثل ما هو مبين بالصورة، ومثل ما أنت شايف أن الجسيمات راح تتحرك بصورة أسرع من حالة التبخر. أما حالة التبخر هي غالبا عملية غير متعمدة، ومو بالضرورة تصير عند درجة الغليان، فهني لازم تصير عند درجة اسمها درجة الغليان. أما هني مو بالضرورة تصير عند درجة الغليان، ممكن تصير عند أي درجة حرارة، على سبيل المثال 35 درجة سيليزية أو 50 درجة سيليزية، يعني أقل من 100. وانت أكيد شفت مرة برك متكونة بعد هطول الأمطار، بعد فترة لما مريت عليها ما لقيتها موجودة. ليش؟ بسبب عملية التبخر. والجو لو تلاحظ ما زاد إلى درجة حرارة 100 درجة سيليزية، فهو كان أقل من 100 درجة سيليزية، لكن تحتاج إلى وقت أطول، تحتاج إلى زمن أطول. ولاحظ أن التبخر غالبا يحدث عند السطح، ما يحدث في جميع أنحاء السائل. وأيضا التبخر هو عملية طبيعية عكس الغليان اللي هي عملية متعمدة وبتدخل الإنسان غالبا. شنو هي فائدة التعرق لما يكون الجو حار؟ فلنفرض أن هذه هي جسيمات العرق، لاحظ أن لما يكون الجو حار جسمك راح يتعرق. العرق هذا له فائدة، فائدته تكون في تبريد الجسم، فتخلي درجة جسمك ثابتة عند 37 درجة سيليزية. لكن السؤال ما هي الآلية؟ العرق هذا لما يتعرض إلى ضوء الشمس راح يكتسب طاقة حرارية. لما يكتسب طاقة حرارية مثل ما قلنا كل ما سخنت يعني الجسيمات تبتدي تهتز وتتحرك. لما تهتز هذا يعني أن تبتعد عن الجسيمات الثانية المجاورة لها، فإذن الطبقة الأولى هذه اللي فوق راح تبتدي تهتز وتتحرك وتقل قوة تجاذب بينها وبين الطبقة اللي تحتها، فتبتدي تصعد. لما هي تصعد وتتحول من حالة سائلة إلى حالة غازية فهي كانت شايلة طاقة،
هذا يعني أن الطبقة اللي تحت فقدت طاقة، لأن الطاقة شالتها الطبقة اللي فوق، فهي تبخرت للأعلى وشالت الطاقة وياها، فقللت الطاقة المتبقية عند الطبقات السفلى من العرق، وبالتالي راح تقل درجة حرارة الجسم. قلت الطاقة فتقل درجة الحرارة، عشان كذي الجسم يحس بالبرد أو يحس أنه هو أبرد. فإذن المسألة سهلة، جسيمات العرق الطبقة السطحية منها اكتسبت طاقة فتبخرت للأعلى، الطاقة هذه راحت مع الجسيمات المتبخرة اللي تحولت لحالة غازية، فطبقات الدنيا هذه السفلى راح تقل طاقتها، يعني راح تقل درجة حرارتها، وبالتالي راح تقل درجة حرارة الجسم. ونفس الطريقة لما تلبس هدوم مبللة راح تتبخر الطبقة السطحية من الماء على الهدوم أو على الملابس، فلما تتبخر الطاقة راحت مع الجسيمات المتبخرة هذه، وبالتالي تقل درجة حرارة الجسم، لأن الجسيمات الباقية على الملابس قلت طاقتها وبالتالي قلت درجة حرارتها. وهذا هو الشيء اللي يخلينا نعلق الملابس على حبل الغسيل في الشمس الحارة. في بعض الناس لما تكون الرطوبة عالية في الجو هو راح يتعرق، لكن المشكلة أن العرق ما راح يتبخر، وبالتالي راح ترتفع درجة حرارته بسبب عدم تبخر العرق، فهو يتعرق عادي، لكن المشكلة أن العرق ما قاعد تيله طاقة حرارية وبالتالي ما قاعد يتبخر، فدرجة حرارة جسمه راح ترتفع ما راح تنزل. فإذا خلونا نعرف التبخر الحين. التبخر هو تحول المادة من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية عند درجة حرارة أقل من درجة الغليان اللي هي 100 درجة سيليزية. لكن نبي نعرف شنو هو الدليل على نموذج الحركة الجسيمية للمادة. نقدر نسوي تجربة نثبت فيها نموذج الحركة الجسيمية للمادة. احنا نعرف أن الهواء عبارة عن جسيمات، عبارة عن نيتروجين وأكسجين وغازات أخرى، وأيضا عبارة عن غبار جسيمات أخرى موجودة فيه. فإذا لازم نجيب شيء مادة معينة ونخلي هذه الجسيمات كلها تتصادم وياها، فإذا تصادمت وياها وغيرت من حركتها هذا يعني أن النموذج هذا صحيح. فإذا إيش راح نسوي؟ راح نروح ونجيب مجهر، هذا المجهر مسلط على حجرة، الحجرة هذه لها اسم، لأن الحجرة هذه راح نحط فيها دخان فراح نسميها حجرة الدخان. هذه الحجرة راح يكون فيها دخان وهواء. فإذا في عندنا هواء اللي باللون الأزرق هذا، واللي باللون الأصفر يمكن ما يبين، فلنفرض أن هذه هي حبيبات الدخان. هذا يعني أن هذه الحجرة فيها الاثنين، الدخان والهواء. إذا ركزنا على منطقة معينة من الدخان، المنطقة هذه اللي راح نركز عليها راح أسميها حبيبة الدخان. فحبيبات الدخان هذه راح تبدو لك كأنها مناطق مضيئة. السؤال ليش؟ لأن احنا راح نجيب إضاءة، الإضاءة هذه راح نسلطها على حجرة الدخان. السؤال ليش يبنى الإضاءة؟ من غير الإضاءة ما راح تقدر تشوف شيء عن طريق الميكروسكوب. فإذن هذا الميكروسكوب اسمه الميكروسكوب الضوئي. لما تركز على منطقة معينة من الدخان أو تقدر تسميها حبيبة الدخان، فلنفرض أني أنا ركزت على هالمنطقة، حبيبة الدخان هذه راح تشوفها تسلك مسار متذبذب. السؤال ليش قاعد تغير اتجاهها في كل مرة؟ ممكن هذا يجيك سؤال علل. تذكر أن احنا حطينا هواء، والهواء هذا عبارة عن جسيمات. الهواء فلنفرض أن هذا هو الهواء، هذه جسيمة من جسيمات الهواء، وهذا هو الدخان، حبيبة الدخان. فحبيبة الدخان في كل مرة تغير فيها اتجاهها قاعد تتصادم مع جسيمات الهواء، فعشان كذي مسار حبيبات الدخان راح يكون مسار متذبذب وعشوائي. سؤال ليش؟ بسبب تصادم حبيبات الدخان مع جسيمات الهواء. هذه الحركة العشوائية اكتشفها عالم، اسم العالم هذا روبرت براون، وبالتالي الحركة هذه راح نسميها الحركة البراونية على اسم العالم المكتشف. فإذا خلونا نعرف الحركة البراونية. راح نقول الحركة البراونية هي حركة الحبيبات الصغيرة المعلقة في المادة السائلة أو المادة الغازية بسبب التصادم الجسيمي. الحين إذا كررنا نفس التجربة لكن بصورة ثانية،
إذا حطينا على سبيل المثال داخل الحجرة هذه ماي وحطينا غبار، راح نشوف إذا ركزنا على حبيبة معينة من الغبار راح نشوفها تتحرك في مسار عشوائي ومتذبذب. ليش؟ مرة ثانية بسبب الحركة البراونية، بسبب تصادم جسيمات الماء مع جسيمات الغبار. فأنت ما تقدر تشوف جسيمات الماء لأنها صغيرة جدا، لكن تقدر تشوف تأثير جسيمات الماء على الغبار، وهذا دليل على نموذج الحركة الجسيمية للمادة. فإذا نحن لازم نجيب مادة كبيرة نقدر نشوفها مثل الدخان والغبار، ونشوف تأثير الجسيمات عليها مثل جسيمات الماء أو جسيمات الهواء. في شيء بتكلم عنه قبل ما أنهي الفيديو، يعني الفلزات. الفلزات عبارة عن مواد صلبة عند درجة حرارة الغرفة، لكن ما عدا الزئبق. الزئبق هو فلز لكن عند درجة حرارة الغرفة راح يكون سائل. التنجستن هذا فلز لأعلى درجة غليان من بين كل الفلزات. أما الهيليوم ورمزه He لأدنى درجة غليان ولا أدنى درجة انصهار. فهني راح تظهر ويانا مشكلة، شلون نحول الهيليوم إلى مادة صلبة؟ عشان نحول الهيليوم إلى مادة صلبة لازم نضغطه، نحطه في ضغط عالي ونبرده بنفس الوقت.